بعد ظلم كبير من الكاف، بونو يواصل تشريف الكرة الإفريقية والعربية كافة. أعلن الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا قائمة تشمل أفضل حراس في العالم لنيل جائزة دي بيست لعام 2022 اللي غادي تقام في عاصمة البريطانية لندن. وقد ضمت الأسد المغربي ياسين بونو من ضمن المرشحين لنيل الجائزة بإذن الله، واللي غادي يكون هذا الحفل نهار 15 يناير 2024. ياسين بونو كينافس أقوى حراس العالم لسنة 2022، كل من البلجيكي تيبو كورتوا حارس ريال مدريد الإسباني، وإيدرسون حارس مرمى مانشستر سيتي الإنجليزي. اللي خصكم تعرفوا أن بونو كيترشح للمرة الثانية على التوالي لجائزة دي بيست، نتمنى هاد المرة تكون من نصيبه. أما فيما كيخص المنافسين ديالو نتكلموا على البلجيكي تيبو كورتوا اللي تألق مع ناديه ريال مدريد، لكن مشواره المونديالي توقف في الدور الأول مع إقصاء المنتخب البلجيكي. أما إيدرسون فراه عنصر محوري لنادي السيتيزن، واللي حصل معاهم 3 ألقاب لموسم 2022-2023، وكيتعتبر عضو أساسي في تشكيلة بيب غوارديولا، واللي قدر يحصد معاهم دوري الإنجليزي الممتاز وكاس الاتحاد الإنجليزي، وما نساوش دوري أبطال أوروبا. أما إنجازه المونديالي فراه كان متوسط بعد إقصاء منتخب البرازيل في ثمن النهائي على يد كرواتيا بضربات ترجيح. شكون في نظركم اللي يستحق ياخذ هذه الجائزة؟ واش يقدروا يعطيوها لبونو بدوك الانجازات اللي شد عليهم العالم، ولا غادي نعطيوها لإيدرسون اللي ساهم بشكل كبير في تحقيق دوري ابطال اوروبا للمره الاولى في تاريخ مانشستر سيتي؟ كتبوا لي في التعاليق شكون اللي يستحق الفوز باللقب. نشوفكم فيديو جديد.